بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ الفيديو إن شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بسم الله. خوتنا شوفوا جديد الله يبارك اللي جبنا لكم، الله يبارك. هذه في مالة خلوية، هاي سقطت، كي سقطت هاي عندها 4 les angles بيوضة، وهالك شوفوا الله يبارك كي سقطت هاي بدات تطلع. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خاوتي دوك رايح نجبدها لكم وتشوفوها مليح، الله يبارك هكذا خاوتي. شوفوا الله يبارك السلعة، خوكم اسماعيل دائما يجيب لكم الجديد، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خاوتي في مالة ما شاء الله، ها طلعت كاع بلبلو. هذا العام تاعها الاول سقطت دارت هذا les angles، هامليك عندها الله يبارك 4 les angles، وكاين واحد تسمى نقول قريب 5 واحد راه مطاشي شوية. هذا 4 هامليك 4 les angles، وهذه هاوليك فيها تقريبا النص، الله يبارك ما شاء الله. خاوتي الله يبارك اللي طالب عليه في ماله وراها رايحة للوجاده ما شاء الله. هاي اللي خاوتي شوف الله يبارك كيف طلعت. هذا السقطه تاعها الاول، يعني ما شاء الله خلويه هذه ما شاء الله. دجاجه ب les angles هاي بدات 16، يعني الله اللي طالب عليه مرحبا به في البابا تاع المروك الحرة. هذه هي الله يبارك. شوفوا خاوتي ما شاء الله خاوتي، هاي انا صورناكم الحاجة تاع خاوتي. هاي خاوتي بسم الله الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. هذه الاولى. نروحوا خاوتي همك les majors ثاني، هم عندنا 3 الله يبارك. كاين les porteurs، شوف الله يبارك كيفاش دايرها major ما شاء الله. هاو رايح للوجاده الله يبارك الله يبارك، رايحين كاع للوجاده اللي طالب عليه مرحبا. الصحة كل حاجة ما شاء الله. ها شوف الله يبارك، شوف كيف يوقفوا ما شاء الله خاوتي. اللي طالب عليه مرحبا به خاوتي، مرحبا به الله يبارك. وهذا c'est un porteur 2021، هذا يبورتي في البرا، هذا خرج بروحه، هذا يبورتي البرا الله يبارك ما شاء الله. يعني تجيب له في ماله، يعني تكون في الايمو ولا اخر، يعني باذن الله راح يعطيك نتيجة ما شاء الله. الله يبارك ان شاء الله. نروحوا دوك خاوتي شوفوا السلعة الله يبارك. ها شوفوا هذا ال mâle white cock tête blanche الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله الله يبارك. هذا ال mâle وهذه femelle في الايمو ما شاء الله. هايك ها شوفوا السلعة الله يبارك. ها يعني ما شاء الله الله يبارك الله يبارك ربي يبارك ان شاء الله. نزيد نروحوا منا شوفوا femelle تاع satinée، femelle satinée الله يبارك خاوتي راح يبارك الله يبارك. شوفوا كيفاش دايرة، شوف يعني شوف الله يبارك كيفاش دايرة satinée ما شاء الله. ها وهاي هذه في البرا الله يبارك femelle ما شاء الله في البرا ما شاء الله. يا خويا اللي طالب عليه بسم الله. وهذا mâle في الايمو الله يبارك ما شاء الله. يعني سلعه ربي يبارك ان شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله. ودعمونا خاوتنا ان شاء الله، او راح ان شاء الله باذن الله يفتح الله عز وجل، وراح يعني نديروا لكم مفاجات ما شاء الله خاوتي الله يبارك ما شاء الله. المهم هذو انا صورنا لكم، نزيدوا نروحوا هاوليك mâle في ال brun pasteur الله يبارك ما شاء الله. هاو جاي للوجاده ما شاء الله. وهذا mâle في ال fasciato الله يبارك. هاوليك mâle في ال fasciato ما شاء الله، فيه 8 les angles كاع والكورجا وكل حاجة الله يبارك. وعنده deux les plumes في جناحه. يا خويا اللي طالب عليه مرحبا به مرحبا به. هايدا خوتي الله يبارك ما شاء الله ربي يبارك. نزيدو خوتي نروح لكم المفاجاة ثاني الله يبارك. الطارة خوتي شوف هم كاينين 3 فيمالات وزوج les mâles، 3 فيمالات وزوج les mâles، هم رايحين كاع الوجاده ما شاء الله الله يبارك. وكاين mâle هذا هاوليك porteur الله يبارك، ها هو راه porteur هاوليك عنده باقه بيضاء يعني ما شاء الله. وهذا ال mâle وهذه ال femelle اللي راكم تشوفوا فيها مفرطسه، يعني صدقوني غير حطت البيض غير. معليش نكملوا الفيديو خوتي، احنا عندنا كل 5 دقائق يحبس ونعاودوا. الله يبارك، هاك تشوفوا هذه femelle مفرصه، صدقوني بالله غير هي اللي نتفت روحها ودارت شغل، دارت الريش الاخر وحطت البيض à blanc داخل، يعني و les mâles راهم ليك راهم واجدين ما شاء الله ما شاء الله. هاهم ثلاث فيمالات وزوج les mâles. هايدا خوتي، اخويا اللي يحتاج مرحبا به، السلعة الله يبارك صحيحه ما شاء الله، يروح يدي يخدم directement، كاش يخدم باذن الله directement. هذا واش نقول لكم خوتي، الله يبارك ما شاء الله. نزيد نروح لكم لهذو، راهو ليك مقنين، شوفوا الله يبارك، هاو mâle في ال majeur، يعني الله يبارك، شوفوا الله يبارك كيفاش داير ما شاء الله. وهذا mâle، هاو ليك mâle gorge اخويا، هذا مخرج ومصلح وكل حاجه، الله يبارك، زوج فروخه وخرجوا بال gorge كيما هو. وهذا هاوليك ال majeur، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا خوتي، هاوليك كي قربتوه طال، هاوليك ها، الله يبارك ما شاء الله. اللي طالب عليه مرحبا به. نروحوا نزيدوا خوتي، هذو هام ليك ها في الايمو، الله يبارك ما شاء الله، orange. هاليك غني، الله يبارك. هاوليك ثاني شنو شويه، هذا راه مفرطس شوية اخويا، هذا مكان في الايمو، الله يبارك ما شاء الله. وهذا في ال white cop tête blanche، هذا بمن هي في ال white cop tête blanche، الله يبارك ما شاء الله. يا خويا اللي طالب عليه مرحبا به. هيدا هاوتي نروحوا منا les canaris. شوفوا نروحوا عندنا هنايا jaspe double délicieux، زوج les mâles رايحين للوجاده ما شاء الله. هايدا هذا زوج للبيع، الاخر ماهوش للبيع، هذا الزوج للبيع ما شاء الله. les mâles راهم الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. دوك نزيدو نروحو لكم خاوتي، دخلوني حبات les canaris في ال satiné، هاذيك رايحين في ال blanc، الله يبارك. هادو كاع فيمالات خاوتي، شوفوا الله يبارك كيفاش دايرة السلعة ما شاء الله، هم رايحين كاع للوجاده، يعني ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك. شوفوا كيفاش داير، هاي لك الله يبارك ما شاء الله، يعني ما شاء الله ما شاء الله. ونروحوا منا هم كاينين هادو زوج les mâles في ال jaune، زوج les mâles في ال jaune، وهذيك femelle بيضاء اللي تحت، وهذو زوج les mâles في ال jaune، الله يبارك، ربي يبارك ان شاء الله. خالتي يا خويا اللي طالب عليه الله يبارك، اللي طالب عليه مرحبا به خوتي، والله يبارك خوتي ما شاء الله. المهم هذا ورانا كملنا لكم الفيديو ما شاء الله. المهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.